السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأحوالكم جيدة، وتلقاكم الوصفة ديال اليوم في أحسن الأحوال. اليوم بغيت نشارك معكم البطبوط بحشوة كتجي لذيذة، كتجي معلكة. شوفوا، نتمنى أن هذا الفيديو هذا ينال الإعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا باللايك والبارطاج والمشاهدة، هذا فضلا وليس أمرا. بالنسبة للمقادير وطريقة التحضير كما العادة غتلقاهم في البيو أو صندوق الوصف. مرحبا بكم كاملين في قناة نادية بيست كوكر.